سوري سوري. ايه يا ترى السفر ده طلع حاجه حلوه قوي؟ انا هسافر كل يوم مادام في احضان كده. عمر، قلب عمر، عيون عمر، اخبارك ايه؟ عامله ايه؟ انا منيحه. وانت منيح؟ وحشتيني. عمر الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. ده تاني السفر طلع حلو يا جدعان. اكيد السفر حلو. انا النهارده بس عرفت اول فايده من فوائد السفر السبعه. واللي هي البص والاحضان اللي احنا فيه ده. والله انت وحشتني. والله انت اللي وحشتني اكتر. طب يلا تعالى. خلي بس راحه فين ده، انا بقالي فتره مسافر. وحشتوني وحشتوني. الزيبق رمضان 2017.